الغرائز الداخلية اللي موجودة جواها اللي نتجت عن التغييرات الفسيولوجية غريزة، والغريزة دي لها مستلزمات، وهو بدأ يفكر في الموضوع ده، وبين التقاليد والعادات والقيم والمعتقدات. ما هو صراع ديني بين اللي اتعلمه من مسلمات في الدين وبين ان الفكر بتاعه بدأ يشتغل. اعتقد ان حضراتكم مريتوا كلكم بالمرحله دي، ان بيبدأ الفكر يشتغل وببدأ افكر في كل حاجه، حتى الانسان بيبدأ يفكر في الذات الالهيه. صح؟ فيبدأ الفكر يشتغل ويبدأ في صراع بين المسلمات وبدايه اعمال الفكر من الصح ومن الغلط، لدرجه ان واحد اللي بعث يقول لك انا عندي مجموعه من الاسئله لو سالتها الشيخ الازهر هحوله كافر. فكر بدأ يشتغل، فهو في صراع مرير ايضا بين المسلمات اللي خدتها في امور الدين وبين الفكر اللي بدأ يشتغل. الادهى والامر صراع ثقافي بين جيله وجيل الاب او جيل الام، بين جيل الفيسبوك وجيل الايه؟ الوابور الجاز. صراع مرير، لا قادر اطلع له ولا قادر اقول له تعالى علمني. في ابني عالم ابوه. ايه انت بتتكلم ازاي يا عم؟ في ابني عالم ابوه؟ لا ليه يعني؟ صح والله مفيش ابن عالم ابوه. ده كلام. تعالى هقول لكم على حاجه ظريفه. من كذا سنه كده قاعد فبعمل سيرش على في الساتلايت على الريسيفر، يعني بنزل قنوات، فنزل قناتين ثلاثه كده فقعدت اسمعهم اشوف فيه ايه. قنوات بتدي فلوس لاي حد اهبل، فلوس كتير قوي. واحد او 3 حروف، اسم راجل 3 حروف، لو شلت النقطة اللي فوق الحرف الأولاني يبقى حاجة بتتلبس في الصباع. هو مش دبلي، هو خالد. ولو شلت الحرف هيبقى فاضل الاسم، يبقى اسمه ايه؟ واحد يتصل إبراهيم يقول لي لا اللي ده غلط، حضرتك منين؟ ولا ما أعرفش منين. بعد شوية عبد الدايم. فأنا قاعد مستغرب جو فيه، يعني السؤال هاي جدا ومحدش بيجاوب. فأنا قاعد بسأل معاذ ابني والله وكان في سنة 5 ابتدائي. بقول يا بابا هو الناس دول اغبياء؟ قال لي يا بابا ما حدش بيتصل. قلت له ما هو عيل ولا اهبل، عيل عبيط. بقول له يا بابا في حد الناس بتتصل يعني؟ الناس دي اغبياء. قال لي يا بابا ما حدش بيتصل. قلت له يا بابا حبيبي انت سامعه دلوقتي؟ قال لي يا بابا ما انا فاهم حضرتك، بس ركز في الصوت اللي هيتصل دلوقتي، اللي مره بيقول من سوريا بعد شويه بنفس الصوت بس بيغير لكنته هيقول ان انا من مصر. قلت له يعني ايه؟ قال لي من الاستوديو. قلت له طب يا بابا دول بيتصلوا ليه؟ قال لي يا بابا القنوات دي بتاعت غسيل اموال. ها؟ يعني ايه غسيل اموال يا حبيبي؟ ما شاء الله معايا بتاع قد كده هو زي بلدياتنا لما راح خد الدكتوراه من بره وهو رجع، اول ما رجع مصر فبيدور على هيحط الكتب بتاعته في ايه، فاشترى دلاب حديد اديال كبير كده وحطه على العربيه. فروح البلد وبينزلوا الدولاب من على البتاعه، امه بقى حاسبه على الشهاده الكبيره ده جاب عليها كذا سنه بره. فانا معايا بره دولاب اديال وجاب منه دولابين تانيين يعني كوميديين. فيعني والواد لسه يعني ايه غسيل اموال يا بابا؟ ازاي يعني؟ قال لي يا بابا دول بيبقوا تجار مخدرات، مافيا سلاح، عايزين يدخلوا فلوسهم في البنوك بشكل تاني. قلت له اه حبيبي. قال لي فبيفتحوا القناه ويقولوا ان احنا جالنا كذا اتصال، فالكذا الاتصال دول استفدنا من وراهم كذا 1000 جنيه، فبيدخلهم بالكذا الاتصال اللي جالهم كذا 1000 جنيه في البنوك كل يوم. ده الموضوع مش بتاعي، ده موضوع لازم احترم نفسي وانا بتكلم مع ابني، والا حبك انفشال.
وما كنتش عارف الإجابة، هقول له والله تعالى ندور مع بعض عليه. وكل شوية تعالى يا حبيبي دي بنعمله ازاي؟ ودي بنعمله ازاي؟ فنفسي ساعات كده يزعل مني ويقول ايه؟ سيبها لي وانا اعملها لك، سيبها لي وانا اعملها لك، سيبها انا ماشي بس سيبها وانا اعملها. هذا الصراع بين ثقافة الجيل بتاعهم والجيل بتاعنا لو ما قدرتش انا اتفهمه هيبقى صراع مرير ويسبب حالة من حالات القلق داخل محيط الأسرة. شفتوا الصراعات قد ايه اللي بيعانيها دي؟ ورغم ذلك مصر ان هو غلطان. اخر حاجه عايز اختم مع حضراتكم بيها، ربنا يا رب يديكم الصحه طول العمر وتفرحوا بيهم يا رب، ويعني تشوفوا خيرهم يا رب. نتخيل واحد ابنه طلع الصبح وهو زعلان منه او مغضب او مشابه ذلك، والابن ده حصلت له حادثه عربيه ومات فيها. لو سالت الاب قلت له كان نفسك في ايه؟ يقول لي كان نفسي اخده في حضني. ليه كلنا ما فكرناش واحنا طالعين من البيت الله اعلم ان ممكن تكون اخر مره اشوف ابني فيها؟ ليه ما خدتوش في الحضن؟ ليه ما بستوش؟ الست رايحه الشغل وهي رايحه الشغل بتعدي الطريق بتقول مش عارفه واحد خبط فيا ولا انا اللي خبطت فيه، مش عارف. فاعتذرت له واعتذر لي وقبلت اعتذاره ومشيت ورحت الشغل. اديت الشغل بتاعي ورجعت البيت، دخلت على المطبخ وانا شغاله في المطبخ وماسكه طبق في حاجات، لقيت حاجه بتسحب من ورايا، بلف رحت خابطه في بنتي، راح الطبق مكسور ووقع اللي فيه. ايه ده؟ وقعت الطبق؟ انت معرفش ايه، راحت خبطاها بالقلم. ارجع لوقتك. جريت على وقتك وهي بتلم الطبق وتلم الوقع، لقت وردايه في وسط الزباله. راحت واخداها وجري عليها، لقت البنت مكفيه على نفسها وبتعيط. قالت لها ايه يا حبيبتي؟ دي وردايه؟ قالت لها يا ماما انا كنت شاريها لحضرتك وجايباها وجاي عشان اقول لك كل سنه وحضرتك طيبه. احنا عندنا استعداد يتاسف للاخر وما كنتش غلطت فيه، وما عنديش استعداد ان انا اتاسف لابني او لبنتي مع ان انا غلطان في حياتهم من ساعه ما اتولدوا. بس يعني جزا الله خير من الدكتور ناصر على هذه الاطلاله الجميله. ونستطيع ان نقول يعني سريعا كده تصرفات اولادنا صدى صوتنا واسلوبنا ومعاملاتنا وتربيتنا. فاحسن الصوت لتسعد بصداه، احسن الصوت لتسعد بصداه. الميلاد مرتان، الاولى في استقبال الحياه والثانيه في المراهقه، فيها الهلاك او النجاه. فاحرص على نجاه ابنك ولا تهلكه بان تعرف كيف تعامله. الابناء كنوز فنقب عليها وننميها في أبنائك. ركز على إيجابيات ابنك وعبر له عن حبك، عبر له عن حبك له. الابن في صراعات داخلية لمراحل انتقالية في حياته طبيعية، فاصبر عليه وادعو الله له أن يحفظه. وأخيرا تحدث لابنك كصديق، ولا تكسر طبعا من الطريقه الايه؟ الايه؟ ايه؟ اللي هيقولها هياخد جايزه. شريع ان شاء الله. يعني بعد ما سمعنا كلام
اخونا الدكتور ناصر ربنا يبارك فيه. اظن يعني كلنا عندنا اسئله كتير جدا. ممكن يكون فعلا عندنا تجارب جيده في نفس المجال اللي قيل، ممكن يكون في معوقات، لكن يا ريت ان شاء الله الحوار يكون حول الايجابيات وحول يعني الفرصه زي ما قلنا يعني. لكن في دقائق كده معدوده مع الدكتور محمد الخضري لو قلنا يعني عنوان الندوه المراهقة بين الفرصة والأزمة، هل فعلا ممكن تكون فترة المراهقة دي فرصة أو فيها فرص؟ من هذه الفرص مثلا المواهب وطالب موهوب ممكن تبقى فرصة، ممكن برضه تبقى أزمة. فيعني مع كلمات موجزة كده إن شاء الله مع الدكتور محمد الخضري حول هذه النقطة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يعني بعد الكلام الجميل اللي قاله الدكتور ناصر، يعني انا بتخيل كده ان احنا لو عشنا الجو ده واحنا النهارده كده راجعين بيوتنا، جو من الحب، جو من الصداقه، الجو ده يا اخوانا هو اول حاجه تعملها لبناء الموهبه في البيت. عايز تعمل بيئه ابداعيه، عايز ابن مبدع، اول خطوه تعملها في الابداع هو المصاحبه، هو المحاوله. أنا عايز أقول يا إخواننا الدور ده مهم جدا. ولادنا عندهم مواهب، دورنا إحنا اكتشافها وتنميتها. النبي صلى الله عليه وسلم علمنا أبو عبيدة أمير الأمة وخالد سيف من سيوف الله. خالد رضي الله عنه كان بيقرأ قراءة القرآن، لكن لديه موهبة أخرى. علمنا أعلمهم بالحلال والحرام من؟ معاذ. وأعلمهم الفرائض زيد. تمام؟ مين زيد يا إخوانا؟ زيد اللي جاي للنبي صلى الله عليه وسلم، مين اللي جابه؟ أمه. جايباه للنبي، عارفة في ظاهرة معينة يا رسول الله. هو كان سننا 12 سنة والجهاد كان 15 سنة، ما ينفعش يجاهد. فجبت له رسول الله يتقن القراءة والكتابة. كان بقى ايه؟ كاتب الوحي. تعلم لغة اليوم 14 يوم 15 يوم. يبقى دور اب ودور مهم جدا. ازاي ده تكتشف الموهبة؟ او جت البيئة ضحي شوية. اصبر. كل العلماء الكبار وراهم اب. برضه بركز على دور الامهات ومشاركة الاهل. الامام مالك موقف عجيب قوي يا اخوانا. حديث الامام مالك امام دار الهجره، بدايه حياته ازاي؟ كان عايز يغني يكسب وشاف الغنى حلو. امه راحت على هذا الموضوع. شوف بقى الام الحكيمه اللي بتصاحب ابنها، اللي بتقرب من ابنها، وده اللي احنا عايزينه بقى. لما شفت موهبه عنده هو عايز ياخد اتجاه، ازاي باخده الاتجاه اللي انا عايزه بس انا موهبته. يبقى اول حاجه اكتشف الموهبه معاه. الحاجه الثانيه خد بايديه لتنميه الموهبه، ما تسيبهوش. قالت له خلي بالك الناس عايزين اللي يغني يكون شكله حلو. انا طب اعمل ايه؟ قالت له انت لو بقيت عالم الناس كلها تتجمع عليك. هو كان شكله جميل وما يقولش انت وحش وما تكذبش، بس عايز تلفت نظره للعلم. قالت له الزم فلان وخذ من ادبه قبل علمه. كلنا عارفين ربيعه الراي اللي ابوه سافر ورجع وامه راعت ابنها. امثله ضخمه يعني كتير جدا جدا. يبقى انت دورك مهم جدا توجد البيئه. الحاجه الثانيه تلاقي موهبه استثمرها ما تموتهاش. مش عايزين ياخدنا الجيل اللي عندنا كتير فيه مواهب كتير جدا. انا ما اعرفش اسال، انا ما اعرفش في الانترنت وما اعرفش في الكلام اللي بيعملوه ده كله. مفيش مانع اتعلم، مفيش مانع اقعد ابني باحد المعلمين يرعاه في موهبته ويتبناه. انا عايز اوصل نقطه مهمه جدا. ابني عايز ايه؟ مش انا عايز ايه. الاب دلوقتي اهم حاجه ابني انا عايز اطلعه كذا، لا مش عايز ايه. هو عايز ايه؟ هو نفسه في ايه؟ وخد اللي هو عايزه وخد بايديه. خد بايديه لاعلى الدرجات. انا يا اخوانا قدامنا كنوز فعلا.
اذا احنا استطعنا نحافظ عليها، بس كل اللي هنعمله ايه؟ هننظف عليه شويه صغيرين، هنشيل شويه تراب من الجامعات عليه، ونترك لهم المجال، هتلاقوا مبدعين. انا اعتقد في الندوه اللي فاتت كنا قبل الثوره كنا بنتكلم عن طاقات الشباب وعندهم طاقات وامكانيات، كان معظم الاباء قاعدين انت بتتكلم يعني مش معانا، ما حدش كان مصدق ان الشباب يبقى كده. بس انا عايز اقول لك حاجه اطمنك، اللي انت بتعمله من تربيه ما راحش بالغرس، في حاجه اسمها النواحي. قد يوجد حواجز ما قدرش يعبر بيه، بس بيجي لحظه بتطلع، فما تقلقش. وانا عايز اقول اكتشفت الموهبه دي بتنميها، بتدعيله خلي بالك، ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. رب اجعلني مقيم الصلاه ومن ذريتي. المهم لو خدت على اولادنا، هم قوي بعد ما تقعد تصالحوا وتشاركوا وتلعبوا وتاخد بايديه وتنمي موهبته، ان شاء الله هنشوف جيل فريد وهنترك فرصه ان شاء الله للناس. ان شاء الله الوقت المتبقي باذن الله وهو الاكبر لحضراتكم يعني. فنبدا كده بالنقاش، واستاذ محمد هل يفضل الحوار؟ عايز قلت ان تصرفات الابن عباره عن صدى اضطراب. طيب انا صدى طباعي كويس، لكن مثلا بروح المدرسه او بتعامل مع مدرس صدى طباعه مش كويسه. بدليل ابن حضرتك معاذ اللي هو لسه ما خدش شهادي فاق ابوه اللي معاه شهادات الدنيا. طب جاب ده منين؟ وهو يعني انا نفسي فوجئت بهذا الكلام وانا بتفرج على الكلام بتاع اللي هو بتاع يكسب وما يكسبش وكلام من ده. فهذا نيله منين؟ صدى الطباع اللي هو شافها في المدرسه او المدرس او اي حاجه. طيب انا اعمل ده في التفكير كل شويه جايب طباعه جديده. يعني مره قاعدين فنقول وحياه امك روح امك منين اللي جاب دي؟ من المدرسه. راجع عليها بالضبط. طب عليها ازاي؟ شكرا. في سياسه بين الدول بينها وبين بعض، يعني ان مفيش دوله تعرف التسليح بتاع الدوله الثانيه، بيبقى سر، علشان طول ما هي مش عارفه مدى التسليح بتاعها بتخاف مني. انما اول ما عرفت عندها كم طياره وكم دبابه وكم معرفش ايه، يبقى اخرتها ايه؟ هتضرب لي هضرب لك دبابتين طيارتين هنخلص عليك ان شاء الله من الايه؟ زي احنا ما كنا هنخلص على اسرائيل زمان في 67 كده على الايه؟ قبل صلاه الظهر يعني. هنكون عارفين قوتها كويس. فالعقاب ليه درجات. اخر درجه من درجات سلم العقاب هي الضرب. ولما بوصل مع ابني او بنتي للضرب يبقى انا خلصت درجات العقاب لا يتعدى بعدها سلوك. ثانيا اللي انا كنت بعتبره ده من عموم البلوى، اللي كنت بعتبره على ايامي انا انه عيب وحرام، بعض الطلبه كانوا لي بيقولوا عايزين نعمل مجله في الجامعه. فبقول لهم طيب انا عايز بس اتعرف على المحيط بتاع الجامعه بتاعتكم مختلف عن الجامعات مختلفه عن بعضها، احتمال تكون في جامعه ايه قولوا لي السلوكيات ايه اخبارها يعني. فقال لي الواد اللي بيمشي مع بنات وبيشرب سجاير ده ملتزم. مع حضرتك انت لما احنا كنا في الجامعه زمان سنه ما اعرفش كام كده يعني، كان السلوك ده عباره عن ايه؟ كبيره من الكبائر. مش كده؟ مقياس الالتزام عندهم بيقول لك ان هو بيمشي بس مع بنات، بيتكلم بس مع بنات وبيشرب سجاير. بيشرب سجاير عاديه لا يكون ضعيف يعني ما بيشربش صاروخ ولا حاجه من فده اللي اختلفت الكلمه اللي حضرتك انت فاكر ان هي كلمه جارحه جدا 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 في المصطلحات والاكسبريشنز بتاعت المجتمع حاليا. دلوقتي لسه بتكلم مع الدكتور بتكلموا عن القاموس بتاع الروشنه، وبقول المفروض ان انا ما بكلمه ضروري جدا من عشان اتعامل مع الشباب لازم اعرف هم بيتكلموا ازاي. بقول لما واحد مجموعه من الشباب واقفين
والاثنين بيتكلموا مع بعض كده وانت في النص بيقول لك في قطر ماشي في ظهره بتفهم منه ايه؟ قال له ايه؟ قلت له بيقول لك ان في واحده وحشه معديه. فانت لما تسمع واحد من ورا بيقول لك انزل من على المسرح يا ريت، يعني ايه؟ يعني بطل كلام بقى ما توجعش دماغ اهالينا. الاكسبريشن اتغيرت، المصطلحات اتغيرت. فحكايه ما اعرفش ايه اللي حضرتك بتقولهم دول اللي انا مش هرددهم تاني. 100% ان مش هم بنفس الوقع عنده على قلب اللي هي نفس الوقع اللي على قلب حضرتك. فانت فهمتهم غلط. انت فهمت المصطلحات خطأ. طب ايه المطلوب؟ المطلوب لما بحاول اعالج معوج لازم ارجعه لاصوله تاني. طب ازاي؟ بسيب الموضوع يعدي وكأنه لم يكن. طنشت. وبعدين هنبدأ نتكلم عن الأخلاقيات والأصول والكلام الصح والكلام الغلط من واقع قصة. أنا كنت بتكلم مع الشباب قبل حضراتكم ما تيجوا، عايز أفهمهم إن البنطلون الصيد غلط وفتحة الصدر غلط والسفيرة غلط. كلام اللي حكيت لهم قصة والأردن والبحر الميت وعمال ألف بيهم، في الآخر خالص وصلت لهم الموضوع. إنما أنت عارف لو قلت لهم البنطلون الصيد غلط كان هقول لهم أنت مالك. كله بيعمل كده. الشباب كله ما شاء الله ماشي بنطلونه صايد، يعني انا نازل ساعات بيسأل عليا ببقى عايز اروح ادفعه له ولا ما تمام. منظر بصراحه منظر مقزز جدا يعني. فبمنتهى البساطه حبيبك صلى الله عليه وسلم كان يقول ما بال اقوال، ما بال اقوال. وكان سيدك صلى الله عليه وسلم ما عاقب على سلوك قبل. عايز اكد على حضرتك المعلومه دي خطيره جدا. النبي صلى الله عليه وسلم ما عاقب على سلوك ابدا، ولكن كان يعاقب لما يكون الدافع نفسه دافع سلبي. في ورا كل سلوك دافع لازم اتعرف عليه. لان انت لو قعدت معاهم في حوار، ايه يا حبيبي الكلام اللي انت بتقوله ده؟ يا بابا ما بيقولوه في المدرسه. طب يا بابا ما شاء الله عليك، ده انا متعود ان اسمع منك القران والكلام الحلو يا حبيبي، ازاي تطلع الكلام ده؟ انا متاكد ان دي اخر مره هسمعه، صح؟ لان الكلام ده لا يليق بك انت انا بكلمه هم، مش ان ابن حضرتك. ما المشكله ان انا بكلمه ابني ما يقولش الكلام ده. يعني ايه ابنك ما يقولش الكلام ده؟ انت مين؟ انت يا حبيبي، انت المسؤول. فارجوك موضوع الضرب الكف عنه بقى كفايه كده، كفايه عمالين يبطشوا فينا بقالهم 30 سنه اهو الحمد لله. بنكتب اب بيشكل مع ابنه عشان ياخد درس. الابن بيقول له يا بابا انا مش عاوز اخد درس. لما اجي اقول للاب ده يا عم سيب ابنك هو حر، يقول لي انت بتقوم ابني علي. رايك ايه بقى في موضوع الدرس ده؟ لا جاوبوا معايا. ابهات الامهات كلهم كانوا بيطلعوا الاوائل. غالبا الاب الاول والام الاول مقارنه. في توارث في التعليم كده، خد بالك؟ وفي العموم يعني هو احتمال كبير ما خدش الاعداديه. طب ما خدش الاعداديه، طب ما كنت بتطلع الاول يا بابا ما خدتش اعداديه ليه؟ معلش يا ابني اصل المجموع بتاعك في الاعداديه كان يجيب 2 ثانوي، فانا ما فضلتش هروح يعني حاجه بصراحه. وبعدين ايه؟ عايزك تطلع دكتور. بس الاب فلوس تجاره. انا ما بتكلمش، انا بتكلم على ان المشكله الخطيره ان ده ابني. وزي انا ما كان ليا طموحات وانا صغير عايز اطلع لبيه، برضك هو ليه طموحات وعايز يطلع بيه. مين اللي قال الكل عايز يبقى دكاتره وكله يبقى مهندسين وشغلانه؟ اذا كانت دي شيء في نفسه هو بصراحه وحب ينميها بذاته في نفسه شيء طيب مفيش مشكله، انميه وبعدين اقعد معاه واتناقش معاه ازاي نوصل للحاله اللي هو فيها. انا عندي سعيد الكبير مع بدأ وهو في سنه ثالثه اعدادي كتب يافطه كده بالانجليزي بروف سعيد ما اعرفش ايه، بروف نيوكلير انجينيرنج. ماشي عارفك ربنا وعليك على الاوضه. فقام عايز يقول ايه يا بابا؟ اقول له مالكش دعوه حبيبي، سيبه يا بابا سيبه. وبعدين قعدنا نتناقش انا وهو ازاي تبقى بروف في نيوكلير انجينيرنج.
طب تدخل ايه؟ انا بصراحه انا هواياتي ابدا عمرها ما كانت رياضيه، ما احبش الرياضه، احب البيولوجي، ماليش علاقه خالص بالموضوع الرياضي. فعلشان اقدر اتابعه ولا اعرف هو رايح فين وجاي منين كان على مضض ان انا يدخل رياضه. انما هو كده. طب ما تدخل. ودخل. ولما نجح في الثانويه وهيدخل كليه هندسه قال لك انا اروح اسكندريه عشان ادخل قسم نووي. اتصلت بالناس هناك قالوا لي نووي ايه؟ ده اللي بيجيب مقبول في اعدادي او ما اعرفش ايه بيحسب عليه يدخل القسم نووي لان ماليش شغلانه. لدرجه ان هم في الاخر خالص بيدوا له شهاده ان هو درس كهرباء عشان يتعامل كمهندس كهرباء. فطب هو لازم هو يقتنع بكده. قلت له بابا قال قلت له انا ليا صديق صاحبي استاذ دكتور في القسم بتاعنا في كليه في جامعه القاهره في جامعه اسكندريه في هندسه نوويه، اتصل بيه كده وقول ايه الموضوع والدراسه، وكنت كلمت التاني فقعد يتصل معاه ويا دكتور وما اعرفش ايه والموضوع، وفي الاخر خالص قال لي بابا. قلت له نعم. قال لي لا انا هدخل مدني. قلت له على بركه الله بس بدون ضغط بدون ضغط. انما حكايه فهي النصيبه السوداء ان كل اب عايز يحط ايه؟ طب ما يمكن ابنه ده مش محتاج دروس. مش محتاج. لا هو بالعافيه والله يا اخويا انا واحد من الناس لحد ما خلصت انا خدت عمر درس. مش محتاج. هو بالعافيه. يعني ما القضيه مش ظريفه خالص. انت ابنك بيجيب درجات كويسه ولا ما بيجيبش؟ وحكايه كويسه دي على حسب ضغطه هو. ضغطه. لان في اباء وامهات مصدقين والعياذ بالله. عندنا واحد ابنه جاي يا بابا الحمد لله طلعت الثاني على المدرسه. قال له كيف الاولاني احسن منك فين؟ لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. الاولاني احسن منك فين؟ فهو على حسب الطاقه بتاعته. فحاول تفهم الاب بالراحه كده وقول له خف ايدك شويه وجاوبه عليه. ماشي يا حضرتك. هو في مجموعه تساؤلات موجوده بس هنوجه حاجه صغيره بس قلناها في البدايه. يعني مش عايزين الندوه تكون صحيح يعني الاخوه الافاضل اللي موجودين ما كانوش موجودين في الندوه السابقه الجزء الاول منها. وده ممكن يكون فعلا حق لهم. انما في ظل الظرف اللي موجود موضوع الثوره والشباب والايجابيات يا ريت الاسئله والنقاش توجه في هذا الاتجاه. يعني مش معقول ابدا اولادنا ما فيش فيهم حاجات كويسه. يعني ليه بنسال دايما على المشكلات؟ يعني ومشكلات واقعه. ليه ما يكونش اسئلتنا حوالين ايه الميزه اللي ممكن تكون في ابني وانا مش عارفها؟ يعني حضرتك مثلا كاساتذه متخصصين ايه اللي ممكن يكون في ابني فعلا مميزات وانا ممكن مش واخد بالي منها؟ طب ابحث عنها ازاي؟ بحيث ان احنا فعلا ننقب عن شيء كويس في ابنائنا يعني. ده لا منع طبعا ان احنا نقول اسئله. فنسمع سؤال نقول سؤال من هنا ربما يكون زي ما انت حضرتك يعني يا ريت الاتجاه نتجه في النقطه اللي قلناها يعني. سؤال بيقول كيفيه معالجه الطفل في اولى ابتدائي لا يحب الذهاب للمدرسه لانه يخجل من الكلام مع زملائه. ومن يطلب اي شيء من المدرسه يعني طلب منه اي شيء من المدرسه يعني يبكي كل يوم قبل الذهاب للمدرسه بكاء شديد. برضه ازمه. بيبقى عموما يعني اللي احنا شايفينه حاله الخجل او الانطوائيه ده مظهر للمشكله مش هو المشكله الاساسيه. مش هي المشكله الاساسيه. فاحتمال كبير ان كان بيعامل معامله فيها قسوه شديده في البيت. معامله قسوه شديده او دلال ذات. والاثنين بيولدوا حاله الخجل او الانطوائيه اللي احنا بنشوفها. او انه ما عندوش ثقه في النفس ضعيفه شويه فبالحال لازم يتعمل له برنامج تدريبي بحيث ان هو يعني يكسب ثقته بنفسه. فهو بصراحه محتاج اسئله عن محيط الاسره النفسي بتاعت الطفل علشان نعرف بالضبط المشكله فين. لان احتمال كبير ان هو القسوه الشديده والدلال الزائد يولد حاله الانطوائيه والخجل اللي احنا بنعاني منها. احتمال يكون عنده مشكله في التعبير في اللغه النفسيه وبالتالي بيخجل ان هو يتكلم منها. ليه؟ لان برضك في محيط الاسره انهم ضحكوا على الكلمه دي اكثر من مره اللي طلعت منه فبالتالي هو ولدان بيخاف ان يتكلم قدام حد لان يحصل له نفس المشكله في اللاوعي بتاعه شكلت عنده. فعايزين نوصل بالظبط ايه الكلمه علشان بعد كده نطلعها من اللاوعي عنده ونعالجها. هي عايزه ليه؟ بتبقى حالات خاصه مش
بالنسبه للاولاد عندي في سن مبكر جدا او في الطفوله حفظوا القران كلهم. يعني ابني ختم القران وهو معاذ برضه الصغير ختمه قبل ان يخش المدرسه، لكن قبل ما يدخل المدرسه، لكن المشكله عنده ان هو حصل عنده صدود من القران. بعد هو حاليا دلوقتي في ثاني ازهر، وبحس ان هو غير مقبل على القران، ما بيراجعش الا بصعوبه او المنهج بتاعه فقط. وكذلك يعني بقيه اولاده، دي مشكله مقرقاني جدا. وطبعا حسيت منها انني مجهودي ضاع وهو كان طفل، وضيعت سنين عمره وسنين انا كمان، والقران راح منه. وكذلك اخواته يعني هم حفظوا القران في سن مبكر. يعني واحد حفظ القران قبل 6 سنوات قبل ما يدخل المدرسه، والثاني 9 سنوات، والبنت عمرها 11 سنه، يعني في سن مبكر. لكن دلوقتي مانيش لاقيهم في المجال ده، وارجو يعني لو في علاج المشكله دي. جزاكم الله خير. ربنا سبحانه وتعالى يجزاك خير ويحفظه لك ان شاء الله. انا عايز اقول حاجه طبعا. تعرف معلش ان شاء الله. تعرف معلش. قلنا اي طفل في مراحل الاولى بيتغرس في حاجه ما تعرفش. بس ساعات احنا بنستعجل على ايه؟ على صورة. طيب انا ظهر عرب جديد. العرب ده ما كانش موجود قبل كده. طبيعه مرحله بيمر بها الطفل. اتباع المرحله. هي مشكلتنا وعايزين نركز فيها مع بعض كويس قوي. ان انت عايز ابنك زي ما انت عايز انت، مش زي ما هو عايز. خلي بالنا من دي يا اخوانا. عايزينه زي ما هو عايز. طب هو كان حافظ القرآن ماشي. طيب ما شوف ابدأ بقى ابحث معاه. نفسه ايه تاني؟ عايز يعمل ايه؟ عايز حاجة جديدة، عايز يجدد معاه، مفيش مانع. لو يديك الصورة دي وهيشجع معاه. بيحب اللعبة دي، العب الكمبيوتر، العب بلاي ستيشن. نمو طاقاته، نمو حاجته. ايه تخليه في اكبر كده بكتير. والقرآن بيخش في اللاوعي ما يطلعش. بس انت عايزه في الوعي دلوقتي، ما تستعجلش هيجي في الوعي. وهتشوفه لو بعد حين، ما تقلقش النقطة دي. بس انا عايز بقى النقطة الثانية اللي كان فيها بيتكلم الدكتور من شوية. هل ده صحيح دلوقتي؟ بتضم الحضن؟ هتسوق حضرتك؟ كل يوم كام حضن بياخده؟ طب دي نقطة. طب شوف كده بيحب ايه؟ بيميل لايه؟ بيميل للكتابة ولا بيميل للكمبيوتر ولا بيميل للتفكيك ولا بيميل لايه بالظبط؟ طب هو القرآن، ما هو القرآن ده يبقى اساس كل حاجة، احنا مش هنلغي القرآن. بس انا عايز بقى ادخل مواد مع القرآن، ادخل امكانيات، ادخل طاقات، افعلها. انا عايز افكر طاقات. لو ما حصلش كده اللي هيحصل ايه؟ انت عمال تفكر، هو عمال يرفض ومش كده وبس، ويروح اخواته يطلع اللي انت كان يطلعه في اخواته. فكل النهار ضرب في بعض في البيت. ليه؟ لان انا ما فكرتش الطاقات صح، ما دخلتش المدخل الصح. لو قدرت اخش المدخل الصح هتفرق معايا كتير جدا جدا. خلينا الكلام ده مهم والكلام ده خطير. انت فعلا يا اما تنمي المواد بتاعتك يا اما تقتلها. طب انا القران، انا متفق معاك، القران اساس، بس زود معاه جزء من الموضوع. جزاك الله. موضوع تاني؟ طيب تكمل السؤال؟ ها؟ طيب نستكمل السؤال. لو تعرف مع الناس فقط نستكمل السؤال. عايز فاصل. ماشي فاصل. فصل صغير كده كان جاي تحيه لاهل السويس والمدينه الباسله بتاعت قدوه مصر. تحيه للدكتور يعني واهل السويس. لكن قبلها بس في استكمال للسؤال اللي هو نتناقش فيه دلوقتي، هل في حد فصل سريع كده يعني من اولياء الامور اللي موجود، يعني اذا كان اب او ام، كان له دور ايجابي فعلا في تجربه عمليه مع احد ابنائهم في اكتشاف موهبه او قدره عنده ونماها، وهو يعني يسعد بذلك ويعني يسأل ربنا سبحانه القبول؟ هل في حد من الناس اللي موجوده يقدر يدي لنا تجربه حصلت معاه فعليا من احد اولياء الامور؟ مفيش حد خالص؟ لا زمان. طب حد من اولياء الامور خلاص مفيش حد يقول فعلا خلاص مفيش فاصل بقى. طب حد من اولياء الامور اللي موجودين يعني
عنده استعداد، عنده أزمة. مين رفع ايده يقول؟ ايه؟ لا انا كنت اقول حد عنده استعداد فعلا من الاخوه الحاضرين، يعني الاب والام عنده استعداد بالفعل انه يكون له دور في يوم من الايام في اكتشاف موهبه عند ابنه او تنميه جانب فيه ويبقى هو له دور فعلا حقيقي في هذا. حد عنده استعداد لكده؟ حد عنده استعداد لكده؟ كلنا؟ جميل، جزاكم الله خير. هو ده اللي احنا عايزين نوصل له، ان احنا يكون عندنا استعداد. ايوه نعم، اللي احنا حضرتك لا احنا احيانا ممكن يبقى عندنا استعداد بس مش عارفين نعمل ايه. هي دي المشكله. احنا جينا عايزين نعرف نعمل ايه. الله يبارك فيك، جزاك الله خير. هو ده فعلا السؤال اللي هنتناقش فيه، ان احنا بالفعل نفسنا نكتشف المواهب في ابنائنا، نفسنا ننمي القدرات اللي عندهم بس مش عارفين ازاي. هو ده السؤال ان شاء الله نتناقش فيه. طب هو بس الموضوع ان هو كنا يعني بامانه وتطلق علينا، واحنا لازم نؤهل لان احنا ما تعلمناش هذا الامر، ودي فيها خطوره. يعني ما تقولش انا عايز اكتشف الكمبيوتر وانا مش فاهم كمبيوتر. طب والحل؟ ايه الحل؟ اول حاجه في الموهبه اتفقنا على ايه؟ اتفقنا المصاحبه. مع المصاحبه الملاحظه. لاحظ ابنك بيميل لايه؟ مهم قوي. طب السن ده العلماء بيقولوا ايه؟ عملوا ابحاث حديثه على اطفال امهاتهم دايما وهي حامل بتقرا القران للابن، وجدت ان الطفل نفسه في ميل وفي قراءة لما نزل أسرع من غيره. يعني عايز أقول الأم وهي بتلعب ابنها في بطنها بتنمي موهبة عنده. فالموهبة تنميتها من أول ما تبدأ. جاء واحد الإمام مالك بيقول يعني ابني يعني مر عليه سنة وعايز أبدأ أشوف ماما، قال لي ياه لسه 100 سنة، لسه بعد سنة مصور. فأنا عايز أقول لازم الأمر يبدأ من أول يوم، في حمل، في دعاء، في مراعاة مع الأم. من أول ما بيحصل رضاعة في متابعة للابن وفي مشاغلة وفي تدريبات بتتم الأم في هذا الموضوع. من أول ما يبدأ يميز بقى ويتحرك المفروض أعمل إيه بقى؟ أنا بلاحظه تمام، وأبدأ أوجد له بعض الحاجات اللي تساعده. في ألعاب في سنتين، ألعاب في 3 سنين، ألعاب في 4 سنين. دور الألعاب دي بتعمل إيه؟ بتفجر المواهب عنده. شوية ألعاب فك وتركيب، شوية ألعاب في التهنات، شوية ألعاب في الكمبيوتر. أنا كل ده بعمل إيه؟ بعرضه على المواهب. يا إخوانا للأسف هذا الأمر كان عندنا إحنا زمان. كانوا العلماء يقعدوا كده ويجمعوا الأولاد عليهم ويعملوا بقى اختبارات، اللي في الشعر، اللي في الفروسية، اللي في كذا، اللي بيقسموهم. اليابان بتعمل الكلام ده دلوقتي. تجيب الحضانة، تجيب الأولاد وتدخل الأولاد على إيه؟ معمل كمبيوتر، معمل كهرباء، معمل نجارة، معمل كذا، معمل كذا، ويشوف الابن بيحب يلعب فين. بيميل لإيه؟ يعني إيه الكلام ده؟ يعني أنت لازم هناك في البيت على ابنك تشوف بيحب إيه؟ كل شوية عمال يجيب الراديو ويفكه ويعمله ده بوظ حاجة البيت. لا مش بوظ حاجة البيت، ده عالم بيفكر. امشي معاه ونميه واديله حاجة تساعده في هذا الموضوع. يبقى أنت عملت أول حاجة هيئت البيئة. الحاجة الثانية عملت ملاحظة. الحاجة الثالثة إنك توجد كذا مصدر من مصادر اكتشاف المواهب. خده معاك في جنينة، خده معاك لمتحف، خده معاك لكذا مكان، اقعد معاه. طب أنا مش عارف، اسأل بتاع الكمبيوتر، هات واحد بتاع الكمبيوتر يعلمه، هات واحد يتعهده. لقيت عنده وقت ما قدرت قربت شوية من الموهبة، أنا قدرت أحدد بعض الملامح. حسيت إن ابني كويس شوية في الكمبيوتر، ابني كويس شوية في برنامج معين، أو في رسم، أو في لغة، أو في كذا، أو في كذا. أول ما أنت حددت الحاجة دي أصبحت عليك أمانة. تسأل المتخصصين وتستعين بيهم في تنمية ابنك في هذه المجال. اسأله إزاي نميت في الخط؟ طب إزاي نميت في الكمبيوتر؟ طب إيه اللي اديهوله؟ وخلي حد يتعهده. إن شاء الله يا إخوانا لو مشينا بالخطوات دي هتلاقي حاجة عظيمة جدا. هتلاقي ابنك ده فوق الوصف. أنا بس هذكر حاجة صغيرة، موقف صغير بس. توماس إديسون ده
صاحب المدرسه 3 شهور رجعوه. المدير المدرسه بعته قال ده مستواه يعني بليد عقله منخفض. فرجع امه جابته بص اديته بيها ايه؟ يحب الترتيبات في الكواكب ويحب يقرا. راحت عامله ايه؟ جابت له كتب تقعد معاه كل يوم تقرا له الكتاب وتشوف وتجيب له لعب يفكر يعني. النتيجه ايه يا اخوانا؟ ليه 1046 اختراع اقلهم المصباح الكهربائي اللي حاول فيه 999 مره عشان يوصل له. شوف قد ايه؟ قال له النموذج بسيط. يعني انا مش عارف لا نماذج كتير جدا جدا بس هلخصها زي ما اتفقنا انك صاحبه اوجد بيئه لاحظوا بعد كده اوجد بعض الحاجات اللي تساعدك على اكتشاف المهارات. اذا اكتشفت موهبه في المواهب تبناها انت واسال حد متخصص ويتعهد هذه الموهبه واصرف عليها واتعب فيها ان شاء الله ولا خير كبير ان شاء الله مع الاستعانه بالله والدعاء. هو الحقيقه المخرج الكنترول عمال يبعت لنا كل شويه رساله عشان نخلص. يبدو ان البرنامج هيخلص يعني. احنا في النهايه مش عارف بقى ممكن يكون قدامنا ساعتين كده ولا انتوا عايزين تمشوا؟ نعم؟ مواصلات نختم يعني. وفي سؤال اخير صغير كده نقوله ان شاء الله عشان بس ما يبقاش حرام للناس. ونقول الايميل بتاع الدكتور محمد الخضر والدكتور ناصر ان شاء الله حضراتكم تاخدوه. ممكن تتواصلوا معاه عن طريق الايميل. يعني الاسئله دي كلها حضرتك هتخش طبعا النهارده اتكلمنا على موضوع الفيسبوك والنت. احنا ممكن نتواصل مع الدكتور عن طريق الايميل ان شاء الله. نديله السؤال وهيجاوبنا عليه ان شاء الله. في سؤال صغير كده هنختم فيه يعني في نفس الموضوع. اختي بتقول طفله صغيره في البيت اخر العنقود بتقول كده يعني 9 سنوات متسلطه جدا في رايها ما بتستجيبش راي حد في اي راي يعني. شخصيتها قويه جدا. فما هو العام في الحقيقه مش شايف يعني مش قادر اعرف اللي هي قالته ده كله ايجابيات ولا كله سلبيات ولا في حاجات ايجابيه ولا في حاجات سلبيه. فالتشخيص بحد ذاته نقطه مهمه. النقطه الاخرانيه بتقول اكتشفت انها تكتب خواطر. فانا كان نفسنا لو في وقت يعني كانت الاخت لو تستطيع انها توضح لنا ازاي اكتشفت الخواطر دي كان يبقى كويس قوي يعني. يعني الاخت لو مفيش في حرج وتقدر تقول لنا ازاي اكتشفت يعني ان هي بتقول خواطر. والدكتور لو يقدر يقول لنا في الجزئيه تحديدا ازاي تنمي هذه الجزئيه. لو في تعليق احسن. هو الورق اللي جانا برضه بنفس الموضوع. فانا بس اسمحكم وان شاء الله اديكم زياره بس تكون طويله في لقاء خاص بتربيه الابناء فيما قبل سن المراهقه. لان حقيقه هو برضك ده من الاهميه بمكان واهم كتير جدا من سن المراهقه لان هو بيعتبر حاجه الزاويه في موضوع المرض. انا بس عايز مش عارف احتمال كبير ان الطفله اللي صغنونه 9 سنوات اخر العنقود دي احتمال اللي قبل منها اولاد. الاخت تقول اتفضل. نعم اخواتها اللي قبلها بس كده المايك لو سمحت. اللي قبل منها على طول ولد. لا هي ميزات كلها وهي عايزه تفرض سلطتها على الولد عشان الولد. هم كام واحد الاول؟ ربنا يبارك لك فيهم يا رب. الثاني عندك مشكله فيه. الثاني؟ لا الثاني لا انما اللي الثاني لازم لحضرتك. نعم؟ اكثر واحد جاب لحضرتك هو. لا الاولاني والثاني مع يعني قريبين مني جدا. لا الثاني اكثر من الاولاني. عشان بنت. عشان بنت. بتعملي لها الواجب بتاعها. لا هي قريبه مني شويه لكن اللي قبل الاخيره ولد بس هو زي ما يكون توأم معاها في حاله عناد كامل يعني. انا بتكلم على الثاني سواء كنت او ولد. انت حضرتك كنت بتساعدها في الواجب بتاعها؟ الصغيره؟ لا الثاني. لا ما بتساعدهاش في الواجب. الاخرانيه دي اللي بساعدها لان هي بتضطرني اعمل معاها. بتضطرك هو نوع من انواع اثبات الذات، اثبات الوجود. هي عايزه تقول لك انا هنا. لا بس بطريقه رهيبه يعني. معلش عشان الولد اللي الاب والام والاخوات كلهم. حلو جدا جدا. مش عايزك تديلها منها ان شاء الله بقى شويه كده ان شاء الله لما هتتجوز هي مش ما عندهاش مشاكل بس هي خالص يعني. هي شخصيتها قياديه شويه
واحتمال يكون عندها. بالنسبه للحفظ بتعرف تحفظ؟ بتعرف تحفظ. عندها ذكاء لفظي عالي. عندها ذكاء لفظي عالي. ذكاء لفظي. ممكن تقدم في الاذاعه. بتحب تقدم في الاذاعه وتقرا. هي خلي بالك انها ممكن تطلع حاجه كويسه وجميله جدا وتطلع في الثوره وتنادي وتهتف وما اعرفش ايه. الله يكرمك ما تحطمهاش يعني، ما تزعليش مني. هي عايزه تثبت. هي عندها نوع من انواع الذكاء اللفظي الكويس المذكور كويس حلو يعني. فيا ريت حضرتك الله يبارك فيك تهتم بيها، وهي تستطيع انها تحفظ القران وتحفظ الاحاديث وتحفظ الاناشيد وتحفظ بعض المقالات. كلمها في التاريخ وهي تحب التاريخ وتحب القصص كويس قوي. حاولي معاها لانها هتطلع شخصيه ادبيه كويسه احتمال كبير يعني. عندكم حد في ادبي؟ كلكم علمي؟ كلكم علمي. لا هي اللي هتخالفهم ان شاء الله في المره. تطلع شخصيه عناديه مش عايزه كلام منها. هي متاثره باخوها الاكبر منها ومتاثره بالتاني. الثاني هي عايشته كتير. الثاني ده عنده كام سنه؟ البنت ها؟ 11 18 سنه. هي عايشتها فتره ملاصقه لحضرتك. فهتلاقيها في مشكله بينها وبينك. في مشكله بينهم الاثنين مع بعض. بنتين. هي مع مشاكل مع كل من ابوها لاخواتها. طب كويس. انما مع الثانيه ما فيش مشاكل. هنا في مشاكل يا دكتور. ده هي كل ما تروح جنب حد يطردها. لا يطردها. حاولوا تشوفوا متطلباتها. لا مش هينفع خالص. هي على فكره شخصيتها عندها ذكاء لفظي عالي. هي عايزه تاخد حقها من اخوها الاكبر منها. شافت اختها اللي هي رقم 2 لها امتيازات خاصه نتيجه بيسموها الشخصيه الاعتماديه لاصقه فيكي. فهي عايزه برضه تكتسب الاعتماد عايزاها. فبتعبر عن الحاجتين دول الثلاث حاجات بنوع من انواع الثوره اللي هتشوف حضرتك فيه. عايزه تثبت وجودها على اخوها. عايزه تاخد مكاسب اختها اللي هي رقم 2. وفي نفس الوقت عندها ذكاء لفظي عالي. انما ما عندهاش اي مشكله. المشكله عندكم انتوا بس. ان شاء الله بامر الله هناخد دوره ان شاء الله في التعامل مع الاولاد ان شاء الله. جزاك الله خير. انما يعني ما فيش خوف نصبر يعني، ما فيش خوف ان هم يعملوا ثوره داخل البيت يعني. تعمل ثوره داخل البيت ولا حاجه؟ لا انا متاكد ان حالتها يعني ان شاء الله ينتجوز شرعا ولا تنقض الوضوء. ما تخليش ان شاء الله. قبل ما نختم هنقول بس الايميل بتاع الدكتور ناصر. هنتملى لو عايز حد عايز يتملى ولا حاجه. نعم. ان شاء الله نقول باذن الله. ماشي نسمع بس الايميل لو حد عايز يسجله ولا حاجه. اتفضل. الايميل بتاعي ناصر NASSER صابر SAB البي بوي يعني صابر SABER 65 اللي هي 65 SAB اللي هي بي بوي. بالنسبه لبي بوي وما اعرفش ايه كان في حضانه فاتحه جنبينا. فكانت المدرسه اللي في الحضانه ساعات بيجيبوا مدرسات في حضانات انا مش عارف بيجيبوها منين. فكانت بتعلمهم انجليزي. فكل يوم الصبح تقول لهم ايه ابل يعني تفاحه. ايه ابل تفاحه. بي بوي ولد. بي بوي ولد. سي كات قطه. سي كات قطه. لحد بتوصل ايه اف فيش سمك. ايه يقولوا اف فيش سمك. ايه يا خايبين يا بولا دي. يا خايبين يا بولا دي. طب ده عدى اول يوم والاحتمال كبير. بعدين ثاني يوم ايه قابل تفاح. ايه قابل تفاح لحد ما توصل اف فيش سمك. ايه اف فيش يا خايبين يا بولا. كانت تقريبا هي اخر اللي اتعلمته في الانجليزي اف فيش سمك يا خايبين يا بولا. فانا اتخيل بقى الاولاد هيطلعوا ايه بالله عليك. وقلت لهم العيال اللي في الحضانه دول كلك هيطلعوا حالتهم بالبلد. والله مطلوب متابعه اللي بيدرس في الحضانه للاولاد. اعرف بالظبط بيعمل ايه بدل ما اطلع لي عيل اكل الانجليزي عنده اف فيش سمك. NASSER ناصر _ صابر SABER 65 يعني ادي اهو لكم 65 ده تاريخ ميلادي. دكتور محمد MOHAMED دوت الخضري EL
hotmail.com. hotmail.com. محمد الخضري محمد دوت LENKHODARY hotmail.com. يعني طبعا هنختم واحنا زعلانين، لكن التزاما بتوجيه بقى الكنترول والمخرج، وعلى وعد ان شاء الله ان احنا نلتقي في ندوات اخرى دايما فرصه ان شاء الله. وفي المره اللي جايه يبقى في ندوه ولا حاجه حول مرحله ما كنا نراها ان شاء الله. جزاكم الله خيرا على التفاعل وحسن الاستماع. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.